ركز معايا، هاد القناة صاحبها ملحد، انسان اللي كيلوح هادشي هذا ملحد وباغي يخرج على الشعب كامل عربي مسلمي. هادشي هذا ما كيبشرش بالخير، هادشي كثر بزاف. وباش توصل بك الدرجة حتى لهاد ال niveau هذا وتلوح قران باغنية وتحرفوا الاغنية يولي اغنية، ما خاصش يكون عندك القلب. وصلت بك درجه الالحاد كانسان، ماشي انسان، كشيطان. الهدف ديالهم هو يخليو الانسان يولي ملحد. الشعب المسلمين خلاوهم ولا بغاو يخليوهم ويشجعوا الناس اللي طالعه الجديدة على الالحاد. والحاجة الوحيدة اللي غادي نقول لكم هو حنايا خاصنا نوقفوا هاد la chaîne هادي، هاد la chaîne اللي كتبارطاجي ولا اي chaîne واحدة اخرى اللي كتبارطاجي هادشي، خاصنا نوقفوها في اقرب وقت. خاص اي حاجة ما تبقاش، خاصنا نحاربوا هادشي قبل ما يولي مشكلة كبيرة بزاف. قبل ما غادي نبداو هاد الفيديو غادي نقول لك اخي اختي، غادي تدخلي la chaîne اللي غادي نخلي لك هنايا في الصورة ديال الشاشة، غادي ديري ال signal وغادي تصيفطي لهم message بان هاد القناة كتلوح حوايج خايبين على الدين ديالنا وكتستفز الدين ديالنا. غادي تحاولوا تقادوا واحد ال message ب l'anglais وغادي تسينيالي وغادي تصيفطوا réclamation لهاد الصفحة. ولا ما كنتيش كتعرف انك كيفاش تسينيالي هاد القناة، انا غادي نخلي لك الفيديو وتفرج فيه باش تستافد ونحيدو هاد الشيء اللي وسخ الدين الاسلامي ديالنا. Mr. Ben. علاش في نظرك هادشي كامل ولا فحال هكا؟ علاش في نظرك ولينا كنشوفوا هادشي بزاف؟ ولينا كنشوفوا ناس ملحدين ولا ناس كانت مسلمة ولات ملحدة بسبب اش؟ بسبب هادشي اللي كيوقع، بسبب ناس ملحدين كيعمروا الناس بان الله ما كاينش والعوذ بالله واعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هادشي هذا ولينا كنشوفوه يوميا، بزاف ديال الحوايج كيتطوروا مع الوقت والناس باغا توصل واحد ال niveau اللي بصراحة عمرها غادي توصل ليه ولا عمرها غادي تتغلب على الدين الاسلامي. الاسلام هي الحاجة الوحيدة اللي كاينه وغادي تبقى، وهو الدين الوحيد اللي كاين وغادي يبقى. هادشي هذا غير مجرد حوايج صغار اللي كديروهم، غير مجرد حوايج اللي غادي ديو فيهم الاثم وغادي تعذبوا على قبلهم. ربي عارف كلشي، ربي عارف اي واحد كيفاش كينوي، كيفاش باغي، شنو باغي، شنو كيدير، الحوايج الخايبين اللي كيدير. هادشي هذا بدا كيكثر بزاف. باش توصل دير قناة ما عرفناك واش مغربي ولا عربي، ملحد بطبيعة الحال. انت كنتي مسلم وليتي ملحد وبغيتي دير ال buzz على ظهر الناس وعلى ظهر المسلمين، ولكن انت ما قادرش انك تواجه هادشي هذا. وهاد la chaîne ديالك غادا تطير في اقرب وقت، لان حنا الحمد لله عارفين بيننا وبين الله وما غاديش نخليوك انك توصل لداكشي اللي بغيتي توصل ليه. ولاحظت واحد القضية، هادشي هذا كثر 3 سنين دابا ولا 4 سنين دابا، كثر بزاف. ما كنقولش لكم ما كانش، ولكن كان، ولكن ماشي بنفس الطريقة اللي كنشوفوها الى يومنا هذا. كانت عنده chaîne، قناة كانت فيها شي 26,000 مشترك ليه 30 فيديو، ولكن الحمد لله مشات. وعاود دار قناة أخرى اللي دابا فيها تقريبا 10 subscribes، ليه فيها 3 الفيديوهات و3 واحدين آخرين مع 4 تحاولي، ولكن بإذن الله ما غاديش توصل داكشي اللي باغي توصل ليه. أنا متأكد أنكم كاملين غادي تدخلوا غديروا réclamation ولا غديروا ال signal لهاد القناة أقرب وقت، لأننا حنايا الهدف ديالنا كمسلمين، كناس، كشعب، كنستافدوا من عند ناس بحالنا ولا أحسن منا، مسلمين حتى هما. كنتمنى أنكم تفهموا داكشي اللي قلت لكم في هذا الفيديو هذا، وكنتمنى أنكم تسينياليو هادشي هذا. حاولوا تقلبوا مرارا وتكرارا، ولا بانت لكم شي قناة صيفطوا لي في انستغرام. انا بصراحة ما كنتش باغي نهضر في هذا الموضوع، وما كنتش باغي نقول لكم انكم خاصكم تحضيو راسكم وتعرفوا فاش كتفرجوا، ولكن باش يوصل هادشي هذا للقران الكريم اللي هو الكتاب المقدس ديالنا، الكتاب اللي كنامنوا به كاملين، الكتاب اللي نزل علينا، الكتاب اللي كنقراوه كنتشافاو، الكتاب اللي كنقراوه كتاخذنا الطمأنينة، الكتاب اللي كنقراوه كيحل لنا المشاكل ديالنا كاملين، كتاب. ديال الله عز وجل. كيجي واحد كيديروا اغاني وكيستفز الدين ديالنا. هادشي هذا ما خاصوش يبقى، ما عمرو خاصو يبقى، وانا متاكد انكم كاملين غادي تحاربوا هادشي هذا.